من الصدمة راحت الشبكة. هي حركة شباب، تعمل هيك، تعمل هيك، شوف شوف، هي من شان إذا أنت بدك تتعلم. ايه شو رح ورجيك اياه؟ تورجينا اياه ولا لا؟ لشو بالضبط؟ حددي. لقلبك. انا ما بدي ورجيكي قلبي، انا بدي اعطيكي اياه تمسكيه بين ايديكي. ما بتخاف ادعس لك عليه؟ ما فشرت تدعسي عليه، بتمسكيه بين ايديكي بس. ليش عم تقول هيك ما فشرتي؟ شو هالحكي هذا؟ بترضي ادعس لك عليه لقلبك؟ اكيد لا، ما قلبك يعني بضل. اذا اعطيتك اياه لقلبي يبقى ادعس عليه واعمل اللي بدك اياه. إيه، انا ما بدي ادعس، انا بدي امسكه بايدي بس، يعني بدي اعتني فيه، بدي احافظ عليه. انا بدي كبه بزباله لقلبك لانه فيه كتير بنات. لا لا، انا ما عندي بنات غير انت. يعني انت كذاب. هلا هلا اذا هلا بنزل تطلع مع بنت غيري رح تعرفي تغزل فيها. لا لا، اصلا انا يعني فورا بس بدك تنامي رح سكر انا مشان ما اطلع مع بنات غيرك. وانا كمان. ام بنسكر سوا يا عمري، بنسكر سوا. MR يا عمري ارهاب. MR يا عمرك. MR يا روحي. ممتاز.